هنعمله هيكون بالسنتيمتر. العرض هيكون 29.7 والارتفاع هيكون 21. وطبعا بشتغل بالسنتيمتر عشان دي حاجة هتطبع، لكن لو هشتغل حاجة على الديجيتال أو شاشات بشكل عموم هشتغل بالبيكسلز، لكن السنتيمتر للطباعة. هنا برضو بشتغل ببيكسلز أو سنتيمتر، لكن لو هشتغل برضو حاجة ديجيتال كنت هعملها بيكسل. ريزوليوشن لازم يكون 300 ما تبكسلش في الطباعة. ولازم اختار الكالر SMYK color لان دي اعدادات الطباعة. طبعا اعدادات الطباعة بتختلف من منيو لمنيو او على حسب لو في ورق معين تاني هطبعه وما الى ذلك. بس عموما المنيو ذات نفسه بيختلف، لان المنيو بيكون في منه A4 او A5 او A3 على حسب. احنا مثلا ده هنعمله اعدادات للمنيو اللي هو بيكون المطوي ده بيتقسم. فدي الاعدادات بتاعته. طبعا في البرنت برضو بيكون في اعدادات جاهزه بتاع الاي 4 اي 3 وما الى ذلك. بعدين ندوس كرييت. طيب في الاول هنحاول نعمل كام حاجه كده ايه سيمبل، مش اللي هي هتكون ايه اوفر. هنعمل مثلا اد لاير، بعدين الشيب. في الاول هشوف اسيب الباك بيضة او لو عايزة الون الباك ذات نفسها بلون. ممكن وليكن الون الباك. بعدين هاد هجيب الشيب وليكن هنا كده مثلا هضيف مربع كده. اجيب الموف تول احرك لتحت، انا عايزاه لفوق شويه. بدوس كنترول وبسحب، بدوس كنترول وبسحب زي ما انا عايزه عادي. كده لما بسحب من غير كنترول بيكبر كله، لكن لو هسحب بكنترول الجزء بس اللي انا عايزاه، مثلا لو لفوق كده زي ما انا بسحب هيتسحب. لو عايزه اسحب اليمين بس هيتسحب، لكن وانا مش دايسه كنترول الوضع بيكون كله بيتسحب معايا. done. كنترول جي عشان ناخد نفس الطبقة كوبي، وبعدين هناخد واحدة هنا كده. عشان مفيش طبقة بعد ونطق. وليكن بعدين هعمل كنترول بقى واظبطها على المساحة اللي انا عايزاها. ممكن اخليها كده وممكن انزلها تحت شوية. بعدين اجي على اللير هعمل كنترول جي عشان اعمل واحدة منها تاني كوبي، وهحطها فوق هنا كده اهو كده. بس ايه هسحبها عندي من فوق اهو. done. done. بعدين هاد لير ادي وليكن نحط في واحدة بيتزا بشكل وواحدة بيتزا بشكل. ادي هنا بس هحطها فوق اللير اللي انا هعمل لها كليب الماسك. بعدين كرييت كليب الماسك ايه ممكن شوية بحيث ان البيتزا كلها هتكون باينة عندي. هنا برضو هاد لير
بعدين create clipping mask. كده كأن بقى عندي شكل حي للأكل اللي عندي. تمام. بعدين هنا ممكن احط اكتر من صورة لانواع بقى البيتزا اللي عندي. ممكن من تحت احط باترن. وليكن هنا مثلا بيتزا شاورما. وليكن وبعدين ايه اكمل. بتاعتي هنا ممكن هنا وليكن اكتب الاضافات اللي هنا اهو new layer. ممكن اكبر خط دي بما انها الهيد الرئيسي عندي، وبعدين اي حاجة من تحتها اصغر الخط بتاعها وليكن خليها 30. وليكن وهنا زي ما اتفقنا هحط اللوجو والعنوان وما الى ذلك. طيب ممكن ان انا بدل ما اعمل جزء كبير وجزء صغير زي ما انا شايفه، ممكن اعمل حاجه تاني. ممكن اعمل حاجه تاني هذه، بحيث مثلا لو حابب ان انا اضيف معاها هنا عامل لي فيها حافه، اخلي اللي هو صفر. انا مش عايز ايه الدايره يكون لها اي حواف. دن هاخد دي احطها هنا كده. ممكن اسيبها زي ما هي، وممكن ان انا احط هنا صوره. هعمل هنا كنترول جي، خدت الدايره هي هنا بقى. مش هخليها ايه صغيرة زي اللي هناك، لا هكبرها شوية. ممكن اكبرها كدايرة، او ممكن اخدها ايه كنص دايرة مثلا. ادي كده وهاخد كده بحيث تكون بالشكل ده، وبعدين ايه اكبرها بالشكل ده.
يعني بدل ما تكون كلها واخدة شكل دائري. بعدين ممكن اجي هنا كده في النص اعمل مستطيل، بس ايه هضم الحواف بتاعته شوية سوا كده عادي. يعني ممكن ان انا اعمل من واحدة بس من جنب واحد، او ممكن ان انا اعمل من كل الجناب. ضن هجيب هنا كده في النص، وحاسة ان انا ممكن ايه اسحبه لفوق شوية، ادي كنترول واسحبه لفوق، بحيث ان انا ايه ما يكبرش كل معايا، يعني لازم ادوس كنترول عشان يكبر جزء بس. بعدين هنا ممكن باللون الاورنج. بعدين هعمل مستطيل هنا كده، وبرده زي ما اتعودنا ضمه كده سنة بحيث ان هو ايه يعمل معايا شكل. دن دن. بعدين هاجي فوقيها كده وهعمل سيركل، بس السيركل دي مش عايزاها سيركل كسيركل، لان انا يعني اهم حاجة عندي ان انا عايزة اعمل فيها كليبن ماسك. ادي وليكن اهي دن دن. ممكن اعمل هنا من تحت برضو، بس خلينا نمشي ايه خطوة خطوة. هذا البرجر هنا كده، هنا عندي شوية ايه ده اهو ولا سنة. لو عايزة احرك دي شوية بحيث مثلا انها تكون متداخلة ببعض، اوكي. لو عايزة ادخل دي معاهم، اوكي. يعني العب. بعدين مثلا وليكن هاجي في السيركل اللي من الجنب دي، اول واحدة انا عملتها اهي ليا فوقيها برضو، وهجيب صورة تاني وليكن صورة البرجر ده اهو. create clip mask. done. فوق هنا اجيب تكست، ادي تكست. بما ان مثلا لو عندي لوجو هحط اللوجو وهحط احنا بنعمل ايه. لكن وليكن مثلا انا حاليا معيش لوجو، فهكتب اي كي اكاديمي مثلا، وكأني ده اللوجو، وهكبر الاي كي كأن هو ده ذات نفس اللوجو. كأن ده اللوجو. وبعدين ممكن اعمل edit هنا او اد تكست جديد. ايه ده اهو. بعدين ممكن احط النمبر، احط ايا يكن اللي انا عايزاه. المهم ان ايه ان الجزئيه دي هيكون فيها اللوجو. تمام. من تحت ممكن اعمل نفس الشيء. هاجي هنا ادي سيركل ادي اهو، بس هعملها ايه حاجه على صغنون كده، بحيث ان هي ايه كأنها كلها نازله لتحت. تمام.
وبعدين هعمل برضو ادي هعمل في الاول سيركل اورنج، بس مش هعمل ايه اللي من بره هي الاورنج، لا هعمل الحافة هي بتاعتي هي اللي هتكون اورنج. اكبر الحافة بتاعتي وليكن فين وبعدين انا عايزه بس الدايره، وحتى انا مش فارق معايا ان الدايره تكون اورنج او لا، لان انا ببساطه هعمل لها كليبنج ماسك اهو. وادي هاد لير، هحط طيب تاني من البرجر وليكن البرجر ده هاد ده عشان يبقى فيه باك اهو. create clipping mask، ممكن اصغرها شويه لو انا عايزه بحيث ان البرجر يكون ايه هو اللي باين هنا، بحيث ان هي متكونش كصوره وبس، لا شكلها ايه، شكلها لذيذ حواليها الدايره دي. برضو هنا كده ممكن احط تحتها نفس الفكره دي، ادي الدايره، الدايره نفسها هتكون بيضة عادي عندي، وهكبر عايزه ايه الحافه بتاعتي وليكن هعملها 30 برضو اهي، وبعدين انا هحركها اظبطها بقى على الصوره. بعدين هنا هاد تكست اورنج او ابيض عادي، ممكن ندخل لون زياده وليكن ادي برجر مثلا، بيتزا كأن دي المحتويات بتاعتي. مثلا مش عاجبني البرجر هروح ابيض بس الموضوع انتهى. شكله لذيذ، عجبني تمام ضن، ما عجبنيش خلاص هرجع الاورنج. تمام. جيت بقى مثلا في الكورنر هنا حسيت ان المكان فاضي، هو عموما يعني مش هيكون فيه الستاف القليله دي، انا يعني هنا برضو هعمل دايره وهزود ستاف، وهنا في ستاف، وهنا هزود يعني ممكن اعمل سيركل هنا برضو واحط نفس الصوره دي، يعني اي صوره برجر تاني بيكون في اكتر من منتج هناك، وبعدين احط هنا الكونتنت بتاعي، مثلا وليكن هنا الفاست فود، هنا السيت فود، هنا الساندويتش، وما الى ذلك. وممكن احط الاسعار كنمبرز عادي، او ممكن احط يعني بحيث ان انا ابرز الاسعار كل سعر حوالينه دايره. اوكي. طيب هنا ادي المستطيل،
وليكن اخلي المستطيل باللون الكحلي، وبرضه اعمل نفس الشيء. done. حسيت ان ان ممكن اضمه اكتر، حبيت اضمه اكتر، اوكي اضمه. يعني هنا مثلا هعمل واحدة هنا برضو بس بلون تاني، وليكن اللون ده هو لون احمر بس. done. اللي في النص هيكون ايه، يعني اللي من تحت ده هيكون في النص كده، مش بنفس حجم ايه اللي فوق، عشان لو بنفس الحجم يعني مفيش اي شكل يعني. تمام. بعدين هاجي اخد نفس المربع ده كده، كنترول جي هنا كده بقى، واهي هعكس. وبعدين هاجي هنا كنترول جي وبرضو هعكس. لاحظ ان هو يبقى ايه نفس الحجم ده، بس عايزة ايه من فوق. الاحظ ان انا اخلي كل اللاين زي ما هي. ممكن مثلا لو انا عايزة اعمل حاجة تكون مختلفة شوية، اكبر دي لفوق شوية ودي لا، بحيث واحدة تكون لفوق واحدة لتحت. وبعدين هنا كده وياها اد سيركل، ومش اد سيركل لان انا عايزة سيركل، لان انا برضو هحط صورة. بس ممكن اعمل شيء في الاول، ان انا اعمل السيركل دي بيضة. ماشي ضم ايه اهو. لو حاسه ان انا عايزه اكبرها تاني ليه لا اهو. بس المهم ان انت تركز ان انت تحافظ على المسافات بين هنا وهنا، بحيث كله يكون ايه في نفس الرينج. بعدين ادي هنا كده كمان هاد لير، وبعدين هاخد برضو السيركل تاني. هغير اللون علشان تكون ظاهره معايا ما تلخبطش فيها. وهظبطها بحيث لما اجيب الصوره واعمل كليبنج ماسك الموضوع ما يصعبش معايا. مثلا عايزه ابين السنه دي بالظبط من الداله اللي تحت اهو، عايزه ابين السنه دي بالظبط، دي بالظبط. بعدين هاد لير، اروح اجيب الصوره كرييت كليبنج ماسك. دن. التانية برضو هعمل نفس الشيء، بس بقى الصورة هتكون لتحت فالوضع هيكون ألذذ شوية. يعني وليكن هنا كده هجيب السيركل بتاعتي، وبرضو هجيب حاجة كده اخليها بيضة في الاول، بس بدل ما اعمل السيركل من فوق كده ممكن اعمل السيركل هنا، بمعنى ان انا هصغرها وهاخد الجزء اللي تحت ده لصورة، وهخليه مثلا ازن دي اكل سبيشال مثلا تبع المكان يعني. او ممكن البرجر عادي يعني مش لازم كلنا.
هظبطها على قد الصورة بالظبط. وبعدين create label mask done. وهنا هتكون الستاف بتاعتي برضو باقي المنيو وليكن بيتزا برجر وليكن اللي هتكون في المطعم بتاعي. وممكن احط هنا دايرة كده لوحديها. وفوقها وليكن السندوتشين دول. ده مثلا لو انا عايزه ابرز الاكله دي. وهنا احط الاسم ووصف المطعم بتاعي والنمبر، وهنا المنيو وليكن التكست. وليكن ممكن هنا اعرضها شوية واحط النمبر من تحت QR اللوجو وهنا احط الستاف. طيب هل بيكون كل المنيوز بتكون بنفس الحجم ده؟ لا، بيكون في منيو مثلا وليكن ادي البن بينت وبعدين A4. بتكون في منيوهات بالطول. تمام. ادي المنيو اللي بالطول. عايزه مستطيل. عايزه اشتغل على درجتين من الاحمر. ادي الاحمر الغامق هعمله من هنا كده وبعدين add layer وهجيب درجة افتح سنة ممكن اكملها بتدريجة تالتة او ممكن اكتفي بالتدريجتين دول. بعدين هعمل حاجة، هات هنا ادي هجيب سيركل وليكن واعمل لونها ابيض. وبعدين هجيب هنا سيركل ادي اهو ادي كنترول جي. المهم احافظ على المسافة بين كل منيو ومنيو بين كل دايرة ودايرة وان تكون المسافة اللي من فوق هي المسافة اللي من تحت. ضم. بعدين هنا اول دايرة هجيب فوقيها وهحط الصورة اللي انا حابة ان انا اظهرها. ادي صورة البرجر اللي تعبت معانا النهاردة.
ادي كرييت. حسيت ان لا مش باين حلو، هصغر الصورة من جوه والموضوع انتهى. بعدين هاجي عند تاني دايرة add image. ادي create clever mask. بعدين الدايرة التانية add layer. ثم آخر دايرة add layer. create clever mask. وبعدين احط هنا مثلا برجر بيف، وجنبيه هنا دايرة حمراء وجواها السعر بالابيض، ومثلا بيكون في 2 pieces of cheese وبيف وبريد، مثلا لو معاه فرايز، واحط كل الديتيلز دي هنا باللون الاحمر. هنا نفس الموضوع، هقول ايه الديتيلز بتكون في البرجر وما الى ذلك. وممكن احط اللوجو هنا على جنب، او ممكن ايه احط اللوجو من جنب هنا، او لو حسيت لا ان انا مش موسع مكان للوجو، ممكن انزل الاربعة دول لتحت درجة، واحط اللوجو في البداية من فوق خالص لو هو كشكل كتابي مثلا، وهيكون كايه كمنيو AK و A4. طبعا بيكون في منيو زي ما اتفقنا A3 A5، مش هنخلص من احجام المنيو ولا من الاشكال بتاعتها. الفكرة كلها في تناسق الالوان وفي الصور والتاتشات النهائية اللي بتتحط للصور. زي مثلا هنا ان انت تحط از سيركل بيضة من ورا، وان انت تدمج اللونين دول مع بعض. وهنا برضو هنا تحط الاسم، اني اللي بيكون كبير اني اللي بيكون صغير. هنا نفس الموضوع، ان انت هتستخدم انهي لونين. بس استخدمت الجراي والاورنج الاثنين يكونوا مع بعض، والجراي اغمق. يعني انا شايفه ان احنا ممكن نحط الاورنج يكون افتح سنه، يعني ممكن تجرب ده ان الاورنج يكون افتح سنه، الموضوع هيكون بيرفكت. ممكن نفس اللاين اللي احنا حاطينه هنا نحط نفس اللاين هنا. ممكن المستطيل ده كنت اقاد مستطيل تاني فوقيه، واخلي اللي من تحت لون واللي من فوق اللون، كان هيدي اختلاف درجة. هنا كان ممكن احط حواليها نفس اللاين ده، او مثلا اعمل بالبراش كأن في اضاءة من هنا. يعني هوريكم مثلا ادي الدرجة الافتح، ادي البراش. وليكن مثلا كأن ايه في بهارات كده، بس دي طبعا هتكون من تحت اللاير زي ما هنا. لما من تحت اللاير في الموضوع لذيذ. يعني لو جيت من تحت خالص اهو، مثلا ادي اول لاير هنا مثلا،
طول ما هو من تحت الوضع بيكون ايه، بيكون لذيذ بقى اشكل براحتي. هنا برضو ممكن احط ادي الفاتح منها، ادي اهو، وليكن مثلا كالونين مثلا. ممكن احط تحت دي بالظبط كأن الاسم هو اللي بارز، يعني هتكون اصغر وتحتها بالظبط. ممكن احط اضاءة هنا عند الساندوتش ذات نفسه، او ممكن احط اضاءة هنا كده تكون ايه